سلامونه مینوالو، زه یم ریاض احمد سټار او دا وخت تاسو ګورئ ریاض احمد سټار. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. مشغولا دالي إلا الله ولا جبريل فبسم الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مقابلة شبير بشور تیرے بشو نو ہیر بشو مقابلہ شدیر بشو تیرے بشو نو ہیر بشو تیرے بشو نو ہیر بشو استاد ذکر باقی گی ابدن ابدن ابدا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ولا كما ذكر دستا أزوير الموسى كلمة كما ذكر دستا أزوير كما ذكر دستا أزوير وشوى بدا رب ندا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
سابق